الو الو، الله يساعدك حبيبي، بس عندنا النت شوي يقطع. ليش ما عرفت شنو السبب؟ الله يسلمك. لا لا زين خليه. ها رحم الله والديك. لا والله بس مقبل يا دجاجه استوها بيضة ومطلقة يعني، واريد اخذها على سنة الله ورسوله. اللي ولا تريد تقبل وياها؟ يلا يلا ماشي، اشكرك تعبناك، بس كون اليوم الشبكة تجي. هذا هو، هذا هو. bye bye، في امان الله. الله يعافيك.